يلا عشان يشتري من ابو يوسف. ابو يوسف يبيع بغش. ابعت يا اللي بتبعت لابو يوسف. يا هادي يا رب. اللي عايز ياكل حاجه حلوه، حاجه حلوه مش عاديه. حاجه حلوه مش عاديه. خش على النخله صلي على النبي. يا ترى بقى البغاشة هيسخن يا ابو يوسف؟ اهم حاجه صلي على النبي. عليا افضل الصلاه والسلام. عليا افضل الصلاه والسلام. فكرني صلى على النبي. صلاه على النبي زيت مكتوب.